Oui, Benrahma, découvrez qui portait le numéro 10 en Algérie, mon frère. Le premier numéro 10 en Algérie, Rachid Makhloufi. 151 buts avec Saint-Étienne. السيد كان راح يلعب Coupe du Monde مع فرنسا في 58، ليلة قبل Coupe du Monde عيطت له جبهة التحرير، جاي يجري هو ومصطفى زيتوني ربي يرحمه. حسن الالماس، déjà الالماس وحده، الرنة تاع الالماس وحدها تفهم beaucoup de choses. الاخضر بلومي، الاخضر بلومي، الحاج الاخضر بلومي تصفاوت بلا ما نهضرو، deuxième meilleur buteur تاع l'équipe nationale، 28 buts كي كان l'équipe nationale يلعبوا غير المعيز. فيغولي كان حيلعب facilement مع فرنسا، العشرة بدمها، الحاج العشرة، العشرة بدمها. بابلو ايميليو بلايلي اسكوبار، راك شفت بعينك بالرحمة، شفت المستوى العالي تاع العالي تاع العالي. العشرة عندها ماليها وهذا هو مولاها دوكا خويا.